تصدق يا عم، كل يوم بالليل عم ننام بردانين وجوعانين. ما عنا حطب، وأنا بابا شهيد قبل ما يموت كان عنا عطول حطب، كان يدفينا عطول، كنا دفيانين على زمان بابا. بس هلا إلهي وخلاقي كل شي صار بقى بمحل، ونحن بدي عمو نحن شو زلتنا نبرد. هيك الولاد عندي عندهم أب، هيك عايشين ولا بدنا. طيب يا عمو ابنة تنام مرة بس مرة بدون أكل هو بدك؟ طبعا لا، شو زلتنا نحن؟ فعفوك عن ذنبه على أول باب أخذنا ماما.